شيكو بنزا لاعب الزمالك قد يجعلك تخرج عن شعورك. تصطدم براسك في الحائط، ولكن سرعان ما يجعلك تستبسم له وتسعد عندما يقوم بتسديدة قوية أو مراوغة ساحرة أو ينقذك من إحراز هدف في مرماك. هو تركيبة فريدة مجموعة من التناقضات معا. سوف نخبرك في هذا الفيديوهات معلومات لم تكن تعلمها عن شيكو بازا. شقيقه توفى شهر نوفمبر الماضي، وهو ما يكون قد أثر على سلوك اللاعب ومستواه، ولا يعلم الكثير عن خبر الوفاة هذا حتى إدارة الزمالك لم تعلن. اللاعب الأنجولي صاحب 27 عام في البداية انتقل وهو في عمر 19 عام. انتقل من نادي ريال سمبيلا إلى فريق ليكسوس بي البرتغالي، وبعد إقل عام انتقل إلى مارتيمو البرتغالي تحت 23 عام، وبعد عامان صعد إلى الفريق الأول لنفس الفريق، ثم انتقل إلى نادي نيا سلميا القبرصي، ثم انتقل بعدها من نادي سلمنيا إلى نادي آخر القبرصي اسمه بوكسيلو تيميو، ثم عاد مرة أخرى إلى نادي نيا سلمنيا، ثم انتقل بعدها إلى نادي أنورثوسيز، وفي عام 2024 انتقل إعارة إلى نادي بورتومينيس البرتغالي بمبلغ 400 ألف دولار، وفي عام 2025 انتقل إلى نادي أستيلا أمادورا البرتغالي بمبلغ 800 ألف دولار، ثم يتعاقد مع الزمالك بمبلغ 680 ألف دولار في الانتقالات الصيفية. صفات اللاعب: الطول 182، يلعب في مركزين مهاجم صريح وجناح أيسر. أحرز 3 أهداف مع الزمالك أمام مودرن سبورت وأمام فاركو والبنك الأهلي. شارك مع منتخب أنجولا في 13 مباراة ولم يحرز هدفا.